FM. الكلمة ليك. سؤال انا ما سالتوش، سامحني، انا obligé باش نوقفك خاطر انا نسال فيك الناس هذوما اللي حب ينتصب في يوسف ال marché. ال marché اذا كان فيه خمسة ولا ستة ولا سبعة خزاره وثمانية جزاره، est-ce que هذوما ينجموا يفيوا بالحاجة نتاع 35,000 نسمه؟ هذا السؤال نتاعي، حاجة اخرى. اي كنت باش نخلط لك. يهمني في الانتصاب الفوضوي، يهمني في الواحد، انا يهمني ال marché هذايا راهو marché نتاع دشره، يبارك فيكم، راهي قربه كان نغزروا في ال rétroviseur من مدينه، واحد قاصد ربي للمدينة ويغزروا في الريف، راه ماناش ريف، راهي لازم نحترموا القربة ونحترموا المدينة هذه ونحترموا تاريخها ونحترموا ناسها. احنا لا عندنا مركب ثقافي يليق، لا عندنا جمعية مسرح تليق، لا عندنا مسرح هو تليق، سامحوني معناها راني الله غالب. لا لا معاك بالعكس. حاولت باش المركب نتاعنا ما يليقش. انتم كان تجيو كان Cap FM تكمل المزية نتاعها وتجي تتفرج في المركب الرياضي، اكثر من 500 صغير يلعبوا في نفس البلاتو، فهمتيش ولا لا؟ alors que احنا عندنا اراضي شاسعه، نجموا نعملوا مركب رياضي واحد اخر كامل متكامل، ونجموا نعملوا مركب رياضي للالعاب القوى قربه كان parmi معناها les élites نتاع الجمهورية التونسية في العاب القوى، ما عندنا حتى شيء، كاين معناها ماناش 77,000 مواطن تونسي في الجمهورية التونسية والا من صنف اخر. Cap FM. الكلمة ليك.